السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ صلوا على النبي يا جماعة. واحدة بعتة بتقول ان اخويا طلق مراته وعندهم ما شاء الله 4 عيال. هي صممت ان انا مش هقعد، مش هاخد العيال. فهما كانوا اصلا ساكنين في بيت عيلة مع امي. قالت لا انا مش هقعد على عيال، انا مش هقعد على عيال، انا هتجوز وكده. فامها قالت لها ما تقعدي، ما توقفيش حياتك على عيالك، عيالك يشربوا، عيالهم يشربوا. وفعلا العده خلصت راحت متجوزه. طبعا جوزها مش قابل عيال، 4 ما شاء الله كتير. واخويا امي عماله تزن عليه لا اتجوز ولا ما تقعدش ولا ما تعملش، فبيقول اخد اجازه شهرين يقعد بيهم، مش قادر، مش عارف. ام ست كبيره برضه بتعمل امبارح بتعمل اكل، وانا بروح اشوف بيتي واجي اعمل لهم اي حاجه، بس برضه عايزين فالمهم راح اتقدم لواحده قالت لا ما 4 كتير عليا. فوصلنا لحل وسط ايه، ينزلوا يقعدوا مع امي وهو يتجوز في الشقه فوق. و... وقالت ايه يقعدوا شويه عند امي وعند حماته. فحماته قالت لا أنا ست كبيره وانا اشيل العيال ليه، انا مالي. طب انت طب شويه وهنا وشويه هنا عشان الدنيا تمشي، لا. انتوا عايزين تخربوا على بنتي؟ مش كفايه خربتوا بيتها اول مره، عايزين تخربوا عليها تاني مره؟ لا. فبيقول لي خديهم. فانا عندي 3 عيال ودول 4 7، انا ما اقدرش على ال7 كتير عليا. فبيقول لي هديكي مصاريفهم ماشي، مش المشكله في المصاريف، المشكله انا ما اقدرش اخدم 7 عيال وجوزي هيقول لي ليه. يعني ابوهم ما شالهمش وامهم ما شالهمش وستهم ما شالهمش الاثنين، وانا اللي اشيل؟ لا طبعا. جوزي مش هيرضى، وانا ما احطش نفسي في موقف زي ده عشان هزعل، وممكن يقول لي حاجه ولا حاجه تخرب الدنيا، يزعلني مع اخواتي والله، ولا يقول لي ما تروحيش. انا ممكن رد فعله ما يعني ما اتوقعوش، وانا مش عارفه اعمل ايه، وفي نفس الوقت مش عايزه ازعل اخويا. فانا بقول مثلا اكلم امهم واقول لها انت يا ستي يومين وامك يومين واخويا يومين وامي يومين والدنيا تمشي. انتوا العيال ايه يعني؟ انتوا بتخلفوا عيال وترموهم؟ مش كنت فكرتوا هتعملوا فيهم ايه قبل ما تتطلقوا؟ وانا اللي اشرب في الاخر؟ لا طبعا، انا بحبهم ماشي بس ما اقدرش عشان 7 عيال كتير عليا. فاخويا بيقول لي لا ما هو مفيش غير كده، خديهم انتي وادفع لك مصاريف. طب خلاص هوضب لهم شقه فوق وقعدهم فيها، او تعالي انتي سيبي شقتك وتعالي ايه اقعدي بيها، وهيبقى في البيت كله. فبتقول انا قلت لجوزي مش موضوع العيال، قلت له اخويا بيقول لي وضبي الشقه دي اكبر من شقتك وتعالي ايه هاتي جوزك وتعالي اقعدي في وسطينا وفي نفس الوقت شقه كبيره. راح قال لها لا، احنا في بلد ارياف، يجوا يقولوا انت قاعده عند مراتك؟ لا. ولا هي ورثك ولا مثلا قسمت الورث ولا اي حاجه؟ لا. ايوه لا عشان كلام الناس وكده. طب ما انا ممكن اخواتي عندهم كلهم بيوت، لكن انا مش عايزه احط صباعي تحت ضرس حد، ولا حد يسمعني كلمه ولا يسمع عيالي كلمه ملهاش لازمه. يا ستي اصبري ربنا يكرمني لما اخواتي يبيعوا البيت بتاع ابويا وعلى ذهبك وعلى اللي معايا ونشتري بيت انا وانا وانتي ولعيالنا من باب، ولا حد يقول كاني ولا حد يقول مين. فبتقول لقيت جوزي كلامه مقنع وما يزعلش، وانا مش عارفه اعمل ايه. واخويا باني حياته كلها على ان هو خلاص انا هقعد في البيت واخد العيال، وهو راح اتفق هو امبارح مع عروسه على واحده. طب انا اعمل ايه؟ انا اقول ايه ولا اعمل ايه؟ انتوا كده بقى اللي هتخربوا عليا انا. يعني كده كل واحد عاش حياته وانا اللي شربت الليل. فالمهم العيال جبتهم معايا عشان طبعا مفيش حد في البيت، هم ما قالوليش ان هم رايحين في حته، هم قالوا لي طب خدي ايه خليهم عندك عشان ايه احنا رايحين نشتري حاجات انا وامك وكده. قلت ماشي. فالمهم باتوا. فجوزي ساكت، بس ايه العيال عامله هيجان 7 ما شاء الله والشقه صغيره. جوزي عمال يبص لي، اقول له معلش معلش ده هم راحوا يجيبوا حاجه، طب العيال هتقعد فين؟ بيقول اصلا جوزي حنين يعني بيهزر معاهم شويه يلعب معاهم شويه يديهم فلوس ينزلوا يجيبوا حاجات، بس العيال اوفر. قال لي لو جيت بكره، قعدوا بقى يومين، قال لها لو جيت بكره من الشغل ولقيت اللسه دي كلها انا هسيب لك البيت وامشي. ما يبقاش كل واحد قاعد مكبر دماغه وشايف حياته وانا اللي اشيل. بتقول له تشيل ايه؟ قال لها بقول لك ايه، انت عارفه ان احنا البلد بتاعتنا آه صغيره، نفقين وطفايه، هي قالت كده والله. بس كل حاجه بتتعرف. اخوك يا هانم راح امبارح خطب. قلت له ازاي يعني هيروح يخطب من غير ما يقولوا لي يعني؟ قال لها انا بقول لك اهو. راح
اتخطب وخد اختك الكبيره. فبتقول له اختي الكبيره ما رجليها وجعاها وما بتمشيش، دي كبيره يعني. قال لها انا اللي بقول لك اهو بقى. وسمعت برضو ان هو اتفق ان هي مش عايزه العيال، وامك ست كبيره، والعيال بقى لهم يومين هنا، وعمالين يقولوا للعيال لا احنا هنقعد معاكم مش هنسيبكم، احنا هنقعد معاكم مش هنسيبكم. هو في ايه؟ هي في، انا سامع كلام من بره، والعيال عمالين يقولوا كلام لعيالي ويحرقوا دمهم. هو في انت وانت مش مظبوطه بالك كام يوم، هو الحكايه فيها ايه؟ وبتقول له في واحد اتنين تلاته. قال لها وانت هتقدري؟ قالت له لا. قال لها طب الحل ايه؟ قالت له لا انا هاخدهم منهم بقى بيعملوا كده حاجات من ورايا ويتفقوا من ورايا وما بيشوفوني قدام الواقع. قال لها انا بس بفهمك بس ان انا ما بشوفش شيلة حد، لا قدر الله لو ابوهم مش موجود هقول لك ماشي على دماغي، ما اقدرش اتكلم. امهم يا ستي لو مش موجوده هقول لك روحي لهم لحد عندهم وشوفي هم عايزين ايه لو ميته. لكن ما تبقاش دي عايشه حياتها وده بيتجوز ويشوف حياته ويبني حياته وتيجوا تخربوا لي حياتي انا. هو احنا مستحملين عيالنا عشان نستحمل عيال غيرنا؟ يعني مستحملين عيالنا بالعافيه يعني، وعيالنا بيضايقونا وكده. فبيقول انا لسه بقول لك عايزين نشوف بيت كبير. طب انا اجيب بيت بقى عشان لعيالي ولا لعيال غيري؟ وكل واحد عايش حياته. انا بقول لك اهو، انا لو جيت بكره ولقيتهم هقول لك انت وهم مع السلامه، بس انا مش هعمل زي اخوك وارمي عيالي، عشان عيالي دول على قلبي بتوعي انا، محدش يشيل شيلتي. وده قالت له والله انا مش قادره اقول لك اي حاجه عشان عارفه ان كلامك صح. قال لها طب خلاص في ايه يعني؟ احنا ما بنعملش مشاكل فانتوا تجيبوا لنا مشاكل لحد عندنا؟ احنا طول عمرنا متفقين انا وانتي ومش بنزعل بعض، وحتى لو زعلنا يبقى في بيتنا محدش بيسمع بينا حاجه. انتي بقى عايزه ايه؟ فبتقول لا خلاص انا قلت له رحت اخر النهار رحت واخداهم ورحت مدياهم لامي وقعدت ازعق واتضايقت وزعلت، وامي زعلت وجات لها ازمه قلبيه وراحت المستشفى، واخويا عمال يقول لي هتموتيها، انت بتعملي كده ليه؟ انت مش اختي، انت المفروض تقفي جنبي، انت قلت له انا اقف جنبك اخر بيتي؟ انت ما بصيتش لعيالك؟ جوزي يبص لهم ليه او انا ابص لهم ليه؟ انت ومراتك كل واحد عايش حياته، وانا اشربهم ليه انا؟ عموما انت حر، انا مش هخرب بيتي عشان خاطر حد. السلام عليكم وعليكم السلام. لما امي تبقى تروح ابقى انا اروح لها. واختي الكبيره جت ما رضيتش اوجه لها اي كلام خالص، عشان المفروض انت عارفه قولي لي نبهيني، لكن انت بتتحكي عليا معاهم. طب خليكم كلكم مع السلامه، انا هسال على امي وهراعيها وهتصل بيكم برضه مش هقاطعكم، بس ما مش هشيل حد ومش حد مش هعمل حاجه لحد. والله انت شايفه ان انت عندك حق في كل اللي انت بتقوليه ده، وهم الغلطانين ما بصوش لعيالهم ليه قبل ما يتطلقوا. انا شايفه ان انت عندك حق. فانتوا قلنا رايكم في الكومنتات ايه، والسلام عليكم وصلوا على النبي يا جماعه، والسلام عليكم في الفيديو الجديد.